سلام كبيدات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت نشارك معكم الصالون ديالي. ها هو، كنت دايرة التلفازه في هاد البلاصة، ما باقي ما صبغناش، وحولتها من هاد البلاصة لهاد البلاصة، ولا دابا مقابله مع الصالون. ودرت ديك ال support على حساب télécommande تحطي فيها بحال هكا. وفي داكشي صابون المعلم جا مقاصري، ما كيبان حتى شي حاجة. ها هو اللور، بريزات كلهم داخلين اللور، ورا التلفازه ما كيبانوش، كتبان لك غير التلفازه صافي. في الاول كنا دايرينها هنا، وكانت السيبوره كتبقى الدور اللي كيجا كيبقى يضربها براسو. داكشي علاش حولناه هنايا. حتى هنا جات مقابله مع الصالون، اللي جالس في الصالون غادي يشوفني نيشان. وان شاء الله يسخر الله نديرو شي فريشه هنا تاني، شي كليسه، والله يجيب الرزق. ما تنساوش ديروا like وتشاركوا معايا في القناة.